اهلا وسهلا حبابي حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وسانك يا ربي. مشيتي زياره عند العائله او زياره عند الصحاب، فما يمكنش ما يضيفوكش باتاي او الشاي الاخضر. وحتى في العراسات والمناسبات الخاصه المغربيه ضروري الشاي ما يكون حاضر ناظر. الشاي الاخضر اللي ماشي غير كنستمتعوا بالمذاق ديالو الزوين، ولكن فاش كنشربوه فاحنا كنستافدوا حتى بمضادات الاكسده اللي فيه. الشاي الاخضر غني بالبوليفينول، واحد النوع قوي من مضادات الاكسده، وكل شي كيعرف فوائد مضادات الاكسده للجسم. فهي كتساعد على حمايه الخلايا الجسم ديالنا من التلف اللي كيكون ناتج على الجذور الحره، واللي كذلك كيلعب واحد الدور مهم في الوقايه من بزاف ديال الامراض المزمنه. كيف ما كتساعدنا مضادات الاكسده على الحفاظ على الصحه ديال الجلد وكذلك حتى الشعر، وكذلك كيساعد على تقليل التجاعيد، حيت ملي كنقولوا اكسده كنقولوا تجاعيد. لهذا مضادات الاكسده كتساعدنا على تقليل التجاعيد. كيف ما كتحمي لينا الدماغ ديالنا من التلف اللي كيف ما ذكرنا اللي كيكون ناتج على الجذور الحره. وهاد مضادات الاكسده فهي متواجده في العديد من الاطعمه ديالنا، ومن بينهم الشاي الاخضر اللي هو عنوان الفيديو ديالنا اليوم. غير هو باش نستافدوا بهاد مضادات الاكسده اللي في الشاي الاخضر خاصنا نستهلكوه بواحد الطريقه اللي كتكون خاصه. خاصو يكون اللون ديالو خفيف، يكون فاتح، ماشي نشحروه بزاف حتى يولي اللون ديالو غامق او لا بني غامق. وهذه المعلومه انا سمعتها عند اخصائي التغذيه نبيل عياشي، اللي كيقول بانه خاصنا نحضروا الشاي ديالنا كي بحال الا بغينا نحضروا الاعشاب، ما نبقاوش نشحروا مزيان حتى يطلق بزاف. الا فات حتى ولا اللون ديالو بني غامق، فديك الساعه كنستمتعوا غير بالبنه ديالو. اما مضادات الاكسده فصافي كيمشيو، حيت كيف ما معروف علينا حنا المغاربه كنبقاو نشحروا ونطبخوا مزيان الشاي ديالنا باش نقدروا نحصلوا على ديك الكشكوشه اللي هي رمز الشاي اللي كيكون على حقه وطريقه وبنين. ولكن كيف ما قلت لكم فاحنا كنفقدوا كاع مضادات الاكسده اللي فيه. كاينه المعنى ولا ما كايناش؟ حافظوا ليا على ديك الصحيحه.